Coucou، سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. كما على بالكم البنات، كنت عند شوشيتا ورجعنا للدار، وشوشيتا جات مورانا باش تجوز معنا العيد. Donc نبدا لكم نقطة بنقطه، نبدا لكم كامل من الاول ومن بعد نروحوا لتجهيزات العيد. Normalement هاد ال vlog يتحط قبل العيد البنات، mais كنت occupée وما كاش عندي الوقت باش ندير المونتاج. قلت لا لا لا، ن profiter من la famille تاعي، ومور العيد ان شاء الله ليندوشات نحط لهم les vidéos تاع تجهيزات العيد وتاع العيد. البنات، même نتوما تكونوا الحمد لله كملتوا هذاك التغنجيق تاع العيد، الكبش et tout، وقعدتوا في بلايصكم، بديتو ت reposer و هكا باش تشوفوا الاجزاء وحده بوحده. اول حاجة بدينا فيها كي رجعنا للدار، على بالكم كي رجعنا للدار قعدوا يا ربي 4 ايام ولا 5 ايام على العيد، و bien sûr المراة الجزائرية عندها ال ménage في كل مناسبه. ايا بدينا، كانت الدنيا نقيه، بدينا بفريس خفيف وقابلتنا هاد l'aquarium. البنات، الله يبارك، راهي جاية في الدخلة، غير تحلوا الباب تقابلكم هاد l'aquarium، بزاف كبيرة البنات، تسحق معاونة كبيرة باش تنقى البنات، يعني تعي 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 ما جيت تنقيها هاد l'aquarium، parce que شوفوا كي رحنا شغل هذاك الماء تبخر من السخانه et tout، تبخر الماء تاعهم قريب ينشف وتوسخت لهم بزاف. حنا نقوها خطره في العام، خطره في العام، parce que déjà دايرين لها des filtres لتحت اللي يخلوها تتنقى وحدها. وشنو لازم تنحوها في العام خطره ولا في العامين، تنحوها تغسلوها كامل كيما حنا درنا. ولازم لكم راجل البنات، parce que ثقيلة ثقيلة بزاف. تعاوننا فيها باش نحيناها. غسلنا هذوك الحجر الصغير وحدو، الحجر الكبير وحدو، les accessoires وحدهم. كيما راكم تشوفوا ولات تشعل تولول، الله يبارك. ومن بعد بدينا نعمرو فيها باش رجعنا الحوت. كيما راكم تشوفوا رجعنا même les plantes تاعهم. وكاينه حاجه، كي نطولوا ما نبدلوا لهم الماء البنات، هذاك الماء يتقال، الحوت يولي يتحرك difficilement، يولي يطول باش يتحرك مسكين، هذاك الماء ثقيل عليه et tout. واذا عندكم اكواريوم حبيتو تغسلوها البنات، كي تنحوا الحوت ديالكم نحوا الماء تاع l'aquarium معاه، نحوا عمرو quantité كيما راني معمره انا. وكي تعمروا الماء جديد لازم ديروا الماء القديم باش ما يحسوش بلي هذاك الماء جديد عليهم ويموتوا. لازم يكون عندهم شوية من الماء القديم. كيما راكم تشوفوا راهو بزاف مغبر وغبر لي كامل هذيك l'aquarium، mais دوك تصفى، دوك يحبط كامل هذاك الغبار لتحت، parce que الماء تاعهم قديم. و l'aquarium راهي تنقات، وشوفوا لي شحال راهم فرحانين، سبحان الله، شوفوا شحال راهم يجروا، parce que الماء راهو خفيف، كان بزاف ثقيل. ودوكا حنعطيهم الماكلة ونخليهم يستمتعوا بالبيئة تاعهم جديده. شوفوا لي، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، طاحت واحد الشتا يا البنات خيط من السما، غلقت الدنيا، هذيك الشتا دارت كوارث. على كل حال ربي معاهم اللي دخلهم الماء للديور، parce que vraiment ما حبتش تحبس، وكاين بزاف ديور في الارض et tout دخلهم الماء، ربي يقدرهم وجازت ونقولوا سلامات سلامات. مع الشتا هذيك غد من داك قلنا نطيبوا طعيمه، الله الله، تاع صحاب الغواطي البنات، شحال بنين الطعام تاعهم. اللي ما ذاقتش طعام تاع صحاب الغواط راهي تراطي. كاش نعند لكم la recette تاع ماما، parce que grave عسل عسل هذاك الطعام. وخرجنا معروف منه. كيما راكم تشوفوا القصعه راهي كبيره، parce que كنا حين نخرجوا للناس اللي رايحين نبعثوا لهم معروف على ماني وبابا سيدو. البنات، ترحموا عليهم، الله يرحمهم ويوسع عليهم، ربي يجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله، والله يرحم جميع الاموات المسلمين. Après البنات خرجنا نديروا هكا مشتريات خفيفة للعيد. شوفوا لقينا هاد les tapis اللي جايين بالمتر البنات، شحال شابين، يهبلوا، تقول تاع سعوديات، يعني اللي عندها صالون كبير يليق لها هكا tapis طويل بالمترة. المترة دير 900 ألف، كاين 700 ألف، غاليين mais يستاهلوا، الله يبارك، عراض، يعني المترة فيها عرض تاع 3 مترات. انا داولي عقلي، surtout الصالون تاعنا حنا بزاف كبير، قلنا نشرولو هاد les tapis. وكاين هادو الصغار اللي جايين normal، زربيه normal. Après دخلت للدار البنات، فرست بيتي. هنا كانت جاية شوشيتا غد من داك سما نقيتها مليح، فرشت لهم فراشهم. وهذاك الماء اللي جاي في ال coin البنات، يا البنات شحال يرفد الغبرة، ما كاش حاجة تغبر لي في بيتي قد هذاك. نهار كامل وانا نحي في الغبرة نمسح فيها، ويا ربي. سما اذا عندكم meuble كيما هذا رايحين تجوزوا حياتكم complet وانتم تنقوا في الغبرة من الاخر. وغد من داك بدينا نوجدوا الفطور لشوشيتا البنات. هنا كنا نوجدوا في الرز، دبلت ماما الفلفل الاحمر الفلفل الاخضر مع البصل وخلاته هكا كي تقلى يدبل مليح باش ديروا مع الرز. الرز خليناه في الماء 2 سوايع هكذاك باش يروح له كامل l'amidon. اذا راكم حابين الرز تاعكم يخرج لكم على حبه بالطبع والشان وما يتعجن لكمش، لازم ديروه في الماء البنات. على بالكم الروز اذا تعجن لكم ما راح تماكلتكم، سما الشقات تاعكم ما راح في باطل. ومع الروز كنا درنا gigot، كيما راكم تشوفوا درناه في الكوشة. ماما كيف طيب اللحم. راني غير نشكر ماما الله يبارك ربي يطول في عمرها، mais عندها واحد اللحم محمر واحد الدجاج محمر بزاف بزاف بنين. انا jamais دقت دجاج محمر ولحم محمر بنين قد تاع ماما، يجي vraiment زبدة يذوب في الفم. وشوفوا لي الروز كيفاه طاب الله يبارك. هنا كنت طيبته la marque تاع الروز هذه واسمها لابان البنات، اذا لقيتوها غير شروها ما يتعجل لكمش، une marque بزاف هايلة في الروز عجبتني. وال cuisses تاع الدجاج درناه شوشيتا parce que ما تاكلناش اللحم كيما على بالكم، ما تحبش اللحم كامل. والروز خلطناه بهذيك الفلفل والبصل اللي قليناهم. كي يطيب الروز تخلطوه مليح البنات وتزيدوا له vermicelle، ال vermicelle اللي تكونوا حمصتوه وطيبتوه، يعني يجيكم روز vraiment كيما تاع السعوديات الله يبارك. ودرنا لهم الشربه تاع العراس مجمره الله الله كيما راكم تشوفوا. و à chaque fois نحط لكم طياب ماما البنات تقولوا لي جيبي لنا les recettes. انا والله يا البنات غير نحب نصور لكم وشنو انا نوض نلقاها طيبت غلقت الكوكوطه، انا نوض نلقاها حطت اللحم في الكوشة، ما نلحقش عليها، تمتم طيب تمتم نلقاها طيبت. وتخيلوا معايا برك شكون لو درنا في الخفاف شوشيتا عبالكم فطرنا منا لحقت منا مسكينه فطرت، قالت لي والله غير نوض ندير لكم الخفاف للقهوة. قلت لها ريحي reposez كي جاية voyage. قالت لي لا لا parce que جات في الطيارة سما ما عياتش بزاف. قالت لي مانيش عيانه، قالت لي راني en forme ندير لكم واحد الخفاف. وصحية البنات هذاك الخفاف شحال جا بنين. كالعادة انا ما نجيب لكمش la recette، نجيب لكم نتيجة. تلقاو la recette في قناة شوشيتا، شوفوا لي الله يبارك بسم الله ما شاء الله خفاف بالطبع. صراحة البنات هادو هما اجواء العيد، غير لحقت شوشيتا بداو اجواء العيد بسم الله ما شاء الله. يعني جوزنا واحد الاجواء يهبلوا يهبلوا. دارت لنا الخفاف ومن بعد قلت لها يا نديروا العشاء، بدينا نطيبوا في واسمو المحوت. المحوت قالت لك ما ناكلش اللحم ما ناكلوش بال viande hachée، درناه لها بسكالوب ما كاش مشكل كامل يا اختاه. درناه لها بسكالوب وجا بزاف بنين. ومن بعد عطاكينا تسياق البنات، قعد النهار على العيد بدينا نسيقوا الاجواء الرغاوي داري يجروا في هذاك الماء ويطيحوا وينوضوا. بدينا ب la terrasse رايحين نديروا فيها شوا كيما راكم تشوفوا الله يبارك كبيرة، تعاوننا فيها كامل vraiment لقيناها بطبع وشان. ومن بعد حبطنا للدخله ولا la terrasse تاع الدخلة الدروج et tout كيما يقولك وجه الدار لازم يكون بالطبع والشان. وغير كملت هذاك التسياق تاع الدخلة تاع الدار جابوا لنا كبيشو، جابوا تاع شوشيتا كان déjà عندنا جا من العشية، وتاعنا جابوه في الليل البنات كيما راكم تشوفوا بزاف غادوني مساكن قاعدين في position وحده ما تحركوش عجبوني. وين راهم قاعدين البنات ما سيقناش، قلنا غد من داك نسيقو باش يحطوا لهم الماكلة à l'aise. ما صومناهمش قال لك ماشي مليح تصوموهم حرام et tout، ما صومناش الكبش عطينا له ياكل مرمد الدنيا à l'aise. وطلعنا نديرو الحنة البنات، شوشيتا كان شات الحنة كيما شفتوا درنا كاع الاجواء البنات، الحنة النبولات هذوك الزمامر صرعونا بهم الدراري. l'essentiel نرجعو هذيك الفرحة تاع العيد البنات لينا والدراري، حبينا نديرو هذوك الاجواء الشابين تاع العيد. وهنا صبحت العيد البنات، هبطت لتحت باش نصور لك باش قال لي خويا دوك تطلعي ديري نزينو نهار اليوم تحليلي كامل تواقي وتزيدي لها à fond باش نحس بالاجواء. والله غير درتها لهم البنات، طلعت درت لهم زينو نهار اليوم وبديت نصور لكم التواقي. ومن بعد رحت حطيت هذاك الكاطو في الصالون، رتبت الدنيا البنات. وهنا كنت قريب ن déconnecter، jamais نعست وعييت في عيد كيما هاد العيد البنات. بديت ننعس من الصباح مارفين كي تلحق القايله ترقدي طحيكه، وانا لا لا البنات. شوفوا حطيت لهم هذاك الكاطو، من بعد حبت صورت لهم الكبش هكا مذبوح وخليتهم على الكبش ال deuxième مازال ما طلعوا لا كبده لا دواره لا rien du tout. ورحت رقدت البنات ما نضت لهمش حتى للقهوة. شوفوا هربت لهم باش نصور لكم. شوفوا هاد الجبة تاعي اللي حنلبسها تهبل تهبل في اللبسه تاعها، يعني ما تشوفوهاش هكا parce que كي تلبسوها بزاف شابه، يعني تشوفوا les détails تاعها grave grave شابه. نخدم بها à l'aise، نطيب بها à l'aise parce que دوكا نشرب قهوة ونبداو نديرو في الشوا انا وشوشيتا ان شاء الله. راني خامره بالرقاد البنات، la première fois ما نحضر لا البوزلوف لا الدواره، ما نفع نعاون ماما، mais لهاد العام لا غالب داتني عيني ما قدرتش، mais خليت معاها شوشيتا وميمي. وشريت هاد الريحة تاع غيماس البنات اللي بزاف ريحتها تهبل، خرجوها العام اللي فات وزادوا داروها هاد العام البنات. اللي يعرفوا هادي كينزو باي فلاور اللي شامينها ويعرفوها يعرفوا ريحه تاع غيماس كيف دايرة يا البنات، ريحه les bébés، ريحه التالك، ريحه بزاف شابه، يعني المزوجات تهبل تهبل. Même يعني العازبات واللي تقرا في الجامعة et tout، ريحه نقا، ريحه les bébés، شوفوا ريحتها تقتل تقتل، ما قدرتش ما نزيدش نشريها. شريت ليا وشريت لماما. وشوفوا هذه نستحفظ عليها بزاف parce que قعدت لي غير هذه ومزدتش لقيتها، mais كي جبت ريماس دوكا تشوفوني كل دوره ندير منها، ريحتها تقتل. شريتها promotion البنات 350 الف في بلاصة ما نشريها ب 550، يعني promotion بزاف هايلة. profitez. دوك نحط لكم le lien وين شريتها، تلقاو le lien مثبت في التعليق الاول البنات، ولا نحطه لكم في صندوق الوصف. يعني لا حابة تكومونديها غير تكومونديها دوك قبل ما تخلص لهم ريحتها. اني نقول لكم دوها وانتم عينيكم مغمضين، دوها في trousse دوها، شوفوا غير تشموها تعرفوا باللي لازم تزيدوا تشرو وحده parce que ريحتها تقتل، وريحه يحبوها الرجال parce que اي راجل يحب هذيك الريحة تاع النقا وريحه les bébés، ريحه التالك في مرتو. يعني اذا راكم حابين vraiment ريحه شابه شرو هذه تاع ريماس، ما تراطيوهاش، هاي promotion 350 الف في بلاصة ما 550 الف. الرابط تلقاوه في صندوق الوصف البنات. وجبت الكاميرا تاعي les recharges تاعها ما لقيتهمش، recharges تاعها ما عنديش بزاف les recharges، قولوا لي وين نزيد نلقاهم، حابة نشري هكا quantité ونخبيها parce que ما نلقاهمش partout. وال qualité تاعها بزاف هايلة وتخلي لك souvenir يهبل يهبل. انا راني دايرة البوم بهاد الكاميرا اللي شريتها من امازون، جاب لي ربي ولا نسيت منين شريتها البنات. l'essentiel بزاف هايلة، انا نحب les souvenirs ونحب التصوير. الخاتم تاعي ال cute و les accessoires تاعي. والسلام عليكم، نروح نجري نوجد روحي parce que راني من قبل وانا راقده دوك يسبوني. قبل ما نروح البنات، هاي ليك البارفان كاش عامله، شوفوا واش طاحت لي. هاي ليك البارفان كاش عامله، وما تقولوليش نكذب عليكم، لا شوفوا شحال راني دايرة منها، tellement هايلة pourtant جديده، راني مفرغتها vraiment مفرغتها، même شوشيتا جبت منها باش نكون على بالكم. profitez. نزيد لكم هذه ونروح، نزيد لكم هذه ونروح. شوفوا les crèmes déodorantes تاع نوريلين يا البنات، ما تراطيوهمش، ريحتهم تهبل تهبل، يديروا بين 45000 55000 هكا، يعني ريحتهم تقول ريحه تمشي وتريح منك هذيك ريحه النقا، ريحه ويحشاكم يهنيكم العرق، يهنوكم 100% naturel. يعني اذا تلاقيتو بنوريلين غير شروهم البنات، او جاي الصيف تسحقوا هاد les bons plans، اشرو هادي نوريلين. ورحنا نوجدو في العشاء البنات، درنا بطاطا مقلية، درنا شوا normal، انا نملح لهم شغل هذاك بوراك تاع الترك، درنا اللحم، درنا سكالوب لشوشيتا parce que ما تاكلش اللحم كالعادة، ودرنا الكبده، وشوشيتا كان دارت لنا حميس، درنا salade هكا خفيفة، شرينا les épices تاع شوا البنات، سيناهم درنا غير من الفوق، خفنا يكونوا ماشي بنان ولا، mais finalement بزاف بنان هادو توابل شواء. ولحقنا نهاية الفيديو البنات، ان شاء الله ندير لكم الجزء الثاني مول الباك، ربي ينجحكم اللي عندهم الباك، ربي ينجح لكم ولادكم كامل. نتمنى la vidéo تاع اليوم تكون عجبتكم البنات، ما تنساوش تخلوا لي abonner، تعليق شباب و j'aime، وتهلاو لي في رواحكم. سلام.